السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كما كتشوفوا غادي نديرو مروي اولا المسمان، كل واحد كيفاش تيسميه. دونك عندي هنايا دقيق فينو، وعندي دقيق فرينه بيضاء فورس، يعني كنديرو نفس القياس. عندي قياس ديال الدقيق فينو وعندي دقيق ديال فرينه. تنزيدو عليه شويه د الملحه كما هكذا، وتنخلطوهم بزوج. انا الدقيق كما شفتوا راه سبقت غربلته هو الاول عاد باش درتو لكم هنايا. من بعد تنضيف عليه واحد شويه نتاع السكر. ضروري تندير واحد شويه ديال السكر، هذا هو السر ديالو باش تيجي محمر وتيجي طالع مزيون. دونك فوالا تقريبا واحد معلقه كبيره تندير، يعني هنا تقريبا عندي نص كيلو نتاع فورص ونص كيلو نتاع الفينو. وتنبدا تنخلط بالماء كما العجينه العاديه، غير هو واحد الحاجه ما تيبغيش يكون قاصح وما تيبغيش يكون رطب، ماشي بحال العجينه نتاع الدار كتبغي تكون خفيفه بزاف باش داك الخبيز تيجي طالع تيجي مزيون. وكنبقى معاه بحال ما هكذا حتى كنجمعها. هانتوما كما كتشوفوا تنحاول نحيد ديك العجينه اللي تتبقى لاصقه لي في يديا باش تنقدر نقبط المقراش، وتنكمل كما هكذا. البنات كل ما رطبتوها في الاول غلبتوا عليها ما قصحتوهاش تتجيكم سهله في الدليك ديالها. انا نصيحه كنقولها لكم، هانتوما كما كتشوفوا كما جمعتها دابا، لان فيها داك الدقيق. عندي انا هاد الدقيق هذا اللي تنشري نتاع الفينو تيشرب شويه د الماء، دونك لي هذا كنحاول نطلقها في العجينه ديالها في الاول. تندير واحد شويه د الماء هكذا باش تيجمع لي كاع داك اللي بقى. انا ما تنعجنش بالخلاط، واللي بغى دير الخلاط تقدر ديرو. انا مولفه تنعجن بيديا، فلهذا درتها لكم بهذه الطريقه هذه اللي تنعجنها بيديا. كنبدا تندلك فيها هكذا. تنبقى غاديه معاها هكذا حتى كندلكها مزيان. بعد ما دلكناها كتولي على هذا الشكل هذا. هانتوما كيف كتشوفوا شتي ملي كنقيسها كناخذوا الزيت بهذا الشكل هذا وكنقطعوها كويرات كما هذا الشكل هذا.
انا كندير تقريبا هذا القياس هذا، شفتي كنمشي معاها بهذا الشكل هذا حتى كنكملها. بعد ما قطعناهم تنغطيوهم على هذا الشكل هذا بهذاك البلاستيك باش تيترخفوا واحد شويش، كيجيونا ساهلين فاش تنبداو نطلقوهم. عندي هنايا الزيت كما تتشوفوا، عندي هنايا الزبده اللي غادي ندوبها دابا، وعندي هنايا دقيق فينو. دونك كناخذوا الزبده تندوبوها، بعد ما ذوبنا الزبده هانتوما كما كتشوفوا الزبده ديالي ذوبتها، تنضيف عليها شويه نتاع الزيت نباتيه البنات، ما تعملوش زيت الزيتون، انا ما تنستعملهاش في المسمن. تنضيف عليها واحد شويه ديال الزيت وتنحطها هنا على جنب. من بعد كناخذ القريصات ديالي كما كتشوفوا، ها هما رطبين. تنطلقهم غير بالزيت العاديه، الزيت نباتيه، ما تطلقوهمش بالزبده. عرفتوا علاش؟ لان الزبده تتقصح وملي تنبغيو نهزوهم بحال ما هكذا كنبغي نقلبهم تتلصق. هذا الشيء علاش انا تنطلقهم غير بالزيت العاديه وكنطلقهم على شكل مستطيل. غادي تعرفوا علاش. كنحاولوا نركزوا على هاد الجوانب هادو كما كتشوفوا باش ما تيجيوناش كنمشي على هذا الشكل هذا. ماشي صعيبه، غير حاولوا تستعملوا الزيت باش كتجيكم سهله باش كتطلقوها. ولا من بعد كنستعمل الزبده اللي درت معاها شويه ديال الزيت، كندير لها بحال هكذا، شفتيو؟ وتندير شويه ديال السميد ديالي على هذا الشكل هذا. تنبدا ندير بحال هكا، كنبدا نلوي بحال هكا، كنخلي يدي مرخوفه. ما حاولوا ما تزيروش يديكم، حاولوا ما تزيروش يديكم ملي كتكونوا كديروا هكذا، يديكم تكون مطلوقه. كنديرها بحال بهذا الشكل هذا وكنبقى غادا مستمره على هذا الشكل هذا، ويدي ما تنزيرهاش. تنأكد اليد ديالنا ما تنزيروهاش، تنمشيو هكذا باش كتجينا مقاده. شفتيو؟ ما تنزيرش يديا. غادي نحاول نزول هادو من الموضع ديالهم وكنخليها هنا. انا من بعد غادي نقول لكم علاش ما غاديش نحيدها من بلاصتها. البنات سمحوا لي كنقول البنات، كندير بحال هكذا، كنخليها هنايا، عاود كنطلق الثانيه،
الطريقه اللي طلقت بها الاولى، وانا كنستمر. شفتيو العجينه راها مطلوقه رطبه، ماشي قاصحه غتقولوا غتمحلكم ولا شي حاجه تعذبكم في باش تطلقوها ولا هذا. شوفوا هانتوما خلاص. هاد الثانيه عاد طلقات بسرعه. علاش؟ لان السطح ديال الطاوله اللي تنخدم عليها ديجا فيه الزيت، يعني راه فيه الزيت، هو اللي ساعدني باش انني جاتني سهله في التالي. علاش خليت هذا هنا؟ هاد الاولانيه اللي انا لويت خليتها هنا باش كندير نفس القياس نتاع هذه اللي جايه موراها. ها نتوما كما كتشوفوا طلقتها على نفس القياس نتاع الاولى. ها نتوما غادي تشوفوا دابا عاود كنزيد كندير على سطح هاد المسمنه هذه عاود اللي انا طلقت، تندير الزيت والزبده. انا قلت لكم ما تنطلقوش بالزبده والزيت، كنطلق مسمن غير بالزبده. حتى كنبغي نلويها اللي كنستعمل الزيت والزبده، وكندير السميد ديالي على هذا الشكل هذا. دونك فوالا البنات كنقبطها هكذا ها كما كتشوفوا، كنديرها على هذيك الاولانيه وكنمشي معها عاود بهذا الشكل هذا. شفتيو؟ ونفس الطريقه ما تنزيرش يديا وانا تندورهم هكذا على هذا الشكل هذا. شفتيو العجينه معجونه مزيان. هي كدير لي هذوك الفقاعات كما تنقولوا، وكنمشي هكذا وكنستمر بنفس الطريقه. عاود كناخذ وحده اخرى كنطلقها. كما كتشوفوا انا لحقت التالي ديالي. هذه هي التاليه. شفتوا؟ تندير عاود كنرشها بشويه تاع الزبده مع الزيت اللي درنا قبيلات، وكنعاود بالفينو. تنهز عاود هذا الشكل الاسطواني اللي كتعطينا في التالي، وكنبداو ندوروها عاود. ودائما كما قلت لكم يديكم دائما مرخوفه عليها على هذا الشكل هذا. هانتوما كما كتشوفوا كتعطينا هذا الشكل هذا. كتعطينا هذا الشكل الاسطواني. تبدا نقطعها. فوالا كنبدا نقطعها بهذا الشكل هذا بالموس على شكل هكذا. ولا كتقدروا اللي بغات تقدر تستعمل شعيطولو الخيط. كتجيب هذا الشكل هذا كنديروا لها هكذا. شفتيو؟ حتى كنوصل للتالي ديالها. شفتيو؟ غتقولوا لي قداش تقريبا اللي قطعتي على حساب الصباع ديالي. انا كندير 3 د الصباع. ها نتوما كما كتشوفوا 3 نتاع الصباع وكنقطع.
كيجيو رائعين وساهلين نتوما كما كتشوفوا. كنستمر على هاد الطريقه هذه حتى التالي. هما كما كتشوفوا بعد ما قطعناهم كنبداو تنقرصوهم غير شويش باش كيجيونا طالعين. شفتيو حاولوا ما تنزلوهمش بزاف باش تيجيوكم مرقين بزاف. تندهنوا بعد ما سخنات المقله ديالنا تندهنوها بالزيت وتنبداو ننزلوا فيها على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. السر ديال النجاح ديال هاد المندويات هو اننا ملي تنديروهم تنقلبوهم ديك الساعات كما كتشوفوا. غادي نزيد مازال حيده كنطيب 3 مرات دقيقه. عندي المقله شويش كبيره داكشي باش تندير فيها 3 مرات. تقدروا ديروا 2 الا بغيتوا. حاولوا ما تجهدوش عليهم العافيه باش ياخذوا حقهم في الطياب. هانتوما ديجا راهم بداو تيتحمروا. تيجيو رائعين تيجيو محلولين. تنبقى بحال ما هكذا معاهم حتى كيتحمروا لي مزيان وتنزلهم. كما كتشوفوا انا حمرتهم على 2 جوايه. هانتوما كنبدا تنزل فيهم. غنوريكم الشكل النهائي ديالهم وانا من بعد غادي نكمل هذوك اللي بقاو لي. هانتوما كما كتشوفوا راه تيجيو مرقين ها يعني وساهلين كما شفتوا طريقه التحضير. شفتيو باقي سخون سمحوا لي ما تنصبرش على العافيه. دونك هانتوما كما شفتوا راهم تيجيو مرقين بزاف ها شفتيو. يعني اللي اول مره تيدخل كيشاهد هاد الفيديو ديالي وعجبو المسمى ديالي عمل لي لايك وما تنساوش الضغط على الزر الاحمر باش توصلوا الجديد ديالي. وتنشكركم بزاف والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.